بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى درس عموميات الدول المستوى السنة الأولى ثانوي. مفهوم دالة، ركز. اف دالة معناه لكل سابقة سابقة يرمز لها بالرمز إكس صورة على الأكثر. الصورة نرمز لها ب اف دو إكس بالدالة اف أي. شوف هنا عندنا سابقة إكس، هذه إكس نقولوا لها سابقة. هذه يا جماعة كنت سويت على دالة اف، دالة لازم تسحق اف، راح تخرج الصورة، يعني الاف راح تحط الاكس هذا بين قوسين اف دو اكس. هذه واش معناتها صورة. واش معناتها على الأكثر، واش معناتها على الأكثر. هنايا مثلا كي نقول لك اكس على الأكثر، يعني تبدا منها وتصاب تسمى يا صورة يا ما كانش، يا صورة يا ما كانش، بصح ما تقدرش تكون عندها صورتين. كي تعود عندك مثلا اكس، كيفهم جيد اكس عنده صورة واحدة، هذا كيفاش على الدالة اف نلقاو هنا صورة واحدة. واش نقدروا نقولوا على الدالة هنا على اف؟ نقولوا عليها بلي راهي دالة. وكون نقولوا اكس كيفوت على الدالة اف ما نلقاوش صورة، هنا لا توجد صورة. واش معناتها اف هنا ايضا دالة، بصح داري اكس هنا اذا كان السابقة اكس صورتين تسمى نلقاو ايكغيك واحد و ايكغيك اثنين، هكا ايكغيك اثنين. هنا هذه اف هنا ليست دالة، هنا نقولوا عليها دالة وهنا ليست دالة. هذه هنا ليست دالة، هذا كفهم جيد. يعني يا جماعة الاكس قادر يكون عنده ايكغيك، قادر يكون ما عندوش، هذه بالدالة اف. وهنا كيعود اكس عنده صورتين تسمى هذه ماهيش دالة. هذا مكان، هذا تعريف بسيط صح. العنوان الثاني هو اللي يهمنا بزاف، مجموعة تعريف دالة. مجموعة تعريف دالة نرمز لها بالرمز دي، ولا دي اف. هي مجموعة السوابق التي لها صور بالدالة اف، يعني لي زيكس اللي عندهم ايكغيك. هي مجموعة السوابق اللي هي اكس التي لها صور بمعنى اف دو اكس بالدالة اف. يعني بالدارجة يا جماعة لي زيكس اللي عندهم ايكغيك. ماشي التعريف اللي يهم الهدف منها، وعلى نقراوها واش نديرو بها. الهدف منها دوكا هنا بدا ركز، الهدف منها مجموعة التعريف هذه. هنا الهدف منها هي تحذف القيم الممنوعة. ركز معايا مليحة. قيم ممنوعة، ما فهمناش واش معناتها الممنوعة. عطينا أمثلة. هنا قيم ممنوعة اللي ما تقدرش تحسبها الحاسبة. ومن بعد نديرلك أمثلة. الغير ممكن حسابها بالآلة الحاسبة. أعطينا مثال، ما فهمناش. مثال مثلا كون نقول لك 5 قسمة 0، هذه يا جماعة كنت تحسبها بالحاسبة تحسبها راح تفوت تخرج لك ماط ايرور، هذه ما تقدرش تحسبها بالكالكولاتريس. مثال آخر كون نقول لك جذر ناقص 3، هذه جذر ناقص 3 ثاني كيسابها ممنوعة، يعني غير ممكن حسابها بالآلة الحاسبة. مثال آخر كون نقول لك مثلا 7 قسمة جذر ناقص 5، يعني ما تفهمش بلي الجدار قادر يكون فوق برك، قادر يكون تحت. مثال آخر هذه ثاني كتابها ممنوعة، قادر يكون هكا جذر ناقص 5 قسمة مثلا 8، هذه الكتابات جميعها ممنوعة إلى آخره.
معناتها هنايا بالدرجة جماعة مجموعة التعريف ما تخليلكش الحاسبة تطفى، يعني ما تخليهاش تسافيشيك مات ايرور، هذه هي. دوكا واش خلص نتا من الشرح هذا الشغل جامي قريس. هنايا ما هي خلاصتك؟ كخلاصة هنا معناتها تقول لي ما كاين في الرياضيات ما كاينش كسر المقام تاعو معدوم. نعم هي كخلاصة ها بلا حفاظة. هنايا واش تعلمنا زوج حوايج، نقولوا هنا لا يوجد كسر مقامه يعني اللوطاني، هذا مقامه معدوم داكور. ها ولا يوجد جذر عدد سالب، مكان جذر عدد سالب سي بون. ها خرجنا من القواعد، قاعدة رقم 1، قاعدة أولى هاي نخدمو بها مجموعة التعريف. قاعدة 1 ركز. القاعدة الأولى كون تعود عندي عبارة من الشكل مثلا 1 قسم اف دو اكس، هذا كسر، هذا ناطقة ولا دالة حاصل قسمة. المهم هذه وكسا تكون معرفة وكسا تكون موجودة، هذه معرفة لما اف دو اكس يختلف عن صفر. تسمى المقام هنا ما تحطليش صفر ما تكتبليش صفر باش ما تطفناش الحاسبة تاعنا، وانتهى. القاعدة الثانية هذه تاع الدول الناطقة ولا دالة حاصل قسمة. قاعدة رقم 2، قاعدة ثانية في الدوال الصماء ولا الجذرية كيقول لك جذر اف دو اكس هذا وقت يكون معرف. هذه معرفة لما ما داخل الجذر واش كاين داخل الجذر؟ هذا اف اكس اكبر او يساوي صفر. بمعنى جماعة كفهم جيد اللغة تاع الكسر، لغة الكسر يقول لك المقام لا يساوي، الكسر يقول لك اللغة تاعو لا تساوي، والجذر واش هو اللغة تاعو أكبر تساوي. باختصار شديد هذا ما كان. شوف هنايا الكسر كيعود عندي كسر نهضر بلغة لا تساوي، وكيعود عندي جذر نهضر بلغة أكبر أو تساوي. باه الحاسبة ما تطفناش وباه ما نطيحوش في كتابات ممنوعة. سي بون. هايا راح نديو تمرين. تمرين شامل، وظف معلوماتك. السؤال المطروح واش يقولوا لنا؟ يقول لك عين مجموع تعريف كل دالة مما يلي. هنا عين مجموعة تعريف كل دالة مما يلي. نبداو يا جماعة لهنا. فكر قبل ما نجاوب أنا. الدالة الأولى اف دو اكس واش تساوي؟ مثلا اكس مربع زائد 1. ثانيا اف دو اكس غنبداو من السهل ونروحو للصعيب. اف دو اكس تساوي مثلا 2 قسم اكس ناقص 1. 3 اف دو اكس تساوي مثلا 2 اكس زائد 1 قسم اكس لا قيمة مطلقة لإكس ناقص 1. رابعا اف دو اكس تساوي 3 اكس ناقص 1 قسم اكس مربع ناقص 1. خامسا اف دو اكس تساوي 2 اكس ناقص 1 قسم اكس مربع ناقص اكس. سادسا اف اكس تساوي 7 اكس قسم اكس مربع ناقص 2 اكس زائد الواحد. سابعا اف دو اكس تساوي مثلا 3 قسم اكس مربع زائد 6 اكس زائد 9. الله نبدل الكم. هذا واش بال هذا خدمو هذا خير. مثلا اكس ناقص 1 مربع ناقص 4. الأمثلة هادو جماعة مليح.
هاي الدوال الكسرية تسمى تخدم لنا بالقاعدة هذه. الكسر معرف كيعود المقام نتاعو ما لازموش يبدا صفر. علاه؟ باه ما نطيحوش في كتابة كيما هذه، باه ما تتقناش الحاسبة. ها يا جماعة ندرسوهم سؤال بسؤال. هاي ركزي. المثال الأول. في المثال الأول يا جماعة هل توجد قيم ممنوعة؟ لا توجد قيم ممنوعة. علاه؟ لعدم وجود كسر. ما عندي لا كسر لا جذر هنا. هذه العبارة سطرية ما فيها لا كسر لا جذر، تسمى لا توجد قيم ممنوعة. ما معناه؟ مثلا مجموعة التعريف واش تساوي ار. ها المثال الأول. المثال الأول اف دو اكس. اف دو اكس ماذا تساوي؟ اكس مربع زائد واحد. مجموعة التعريف هنا اف معرفة على ار، نكتبو دي اف ماذا تساوي ار واش تساوي ناقص ما لا نهاية ماذا زائد ما لا نهاية على حتى لعدم يعني العبارة هذه لا تحتوي كسر ولا تحتوي جذر. هنا لعدم وجود، لأن العبارة نكتبوها كخير. لأن العبارة لا تحتوي كسر ولا جذر. خلاص صح. اوكي هذا المثال الأول سهل. المثال الثاني اف دو اكس تساوي ماذا؟ 2 قسمة اكس ناقص واحد. ركز. مجموعة التعريف يا جماعة اف معرفة من أجل. كاين صيغتين في الإجابة، نبداو هكا الساعة. اف تتعلموا اف معرفة من أجل اكس ينتمي لآن. اكس يعني من أجل كل عدد حقيقي اكس ها هو المقام. خير قلنا جماعة لغة الكسر هاي اللغة تاعو المقام لا يساوي صفر. إذا هنا واش نكتب اكس ناقص واحد لا يساوي صفر. حلنا المعادلة هذه. واش معناتها؟ اكس ينتمي إلى ار و اكس يختلف عن الواحد. إذا هنا اكس ينتمي لار باش تفهم واش قاعد تكتب. اكس ينتمي لار معناتها السهم كامل هكا ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. القيمة الممنوعة هنا هي الواحد يشطب. الواحد راه نشطبو هاك. بمعنى دي اف تساوي ار. يا جماعة يعني السهم بكل. نساوش نحيت من السهم. هاي ناقص معناتها ما عدا ناقص يعني نحي من الار هذيك، نحي منها العنصر تكتب بين حاضنتين العنصر واحد ما عدا الواحد. وهذا يعبر عليها المجال. كي تعبر عليها المجال نحينا الواحد. المجالات قريناهم في الثلاثي الأول. نحينا القيمة الممنوعة هذه. ركز. واش تكتب لنا؟ إذا دي اف تساوي ناقص ما لا نهاية. ماذا؟ الواحد. جهة الواحد العارضة وتجي نحو الخارج يعني مفتوح. مجال هنا مفتوح. اتحاد يعني زيدون. اتحاد هو اللي يجي اتحاد كمل بالعارضة مفتوحة. واحدة زائد ما لا نهاية. عاود قرا الحل برك باش تثبت المعلومة. قلنا اف معرفة يعني الدالة هذه معرفة من أجل اكس ينتمي لار يعني من أجل كل عدد حقيقي اكس بصح بشرط هنا الذي يحقق مما يلي اكس ناقص واحد لا يساوي صفر. المقام لا يساوي صفر. هذه هي لغة الكسر. ناقص واحد هذا نقولوا لهنا كي تنقلوا لهنا تبدلوا الإشارة كان ناقص يولي زايد معناتها اكس لا يساوي واحد. هذه هي يا جماعة الكتابة نرجعوها تما باش تفهم برك واش قاعد تقرا واش قاعد تكتب. اكس ينتمي لار معناتها السهم بكل اكس لا يساوي واحد معناتها شطب لي الواحد هو مداير مشكل. تحب تشوف الدليل روح عوضو دوك ديال الكتابة ممنوعة. كي تعوض هنا الواحد 2 على واحد ناقص واحد تسمى 2 على صفر. تسمى هذا الواحد هذا يفسد يتنحى بالدرجة. هذا ما كان بعثها دي اف يساوي ار. هذا الرمز تاع ما عدا ناقص هذا معناتو ما عدا الواحد. هذا ما كان. ومن بعد عبر عليه هذا المجال تقول ناقص ما لا نهاية واحد مفتوح فتح عليه المجال وكمل منه اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. سي بون نورمالمون باللي قرا باللي ما قراش راك فاهم طرا بيان. كثر من الامثله برك باش تعلم والسلام. المثال الثالث اف دو اكس تساوي 2 اكس زائد واحد قسمة
قيمة مطلقة لإكس ناقص الواحد. قيمة مطلقة لإكس ناقص الواحد، هاي نفس الشيء. دركا نسى مادام الدالة هنا حاصل قسمة يعني كسرية، هنايا أهضر باللغة تاع لا تساوي. إذا هنا واش نكتب اف معرفة من أجل إكس ينتمي إلى والمقام قيمة مطلقة لإكس ناقص واحد تختلف عن صفر. كمل لنا هنا معناتها قيمة مطلقة لإكس لا تساوي الواحد. قيمة مطلقة لإكس يا جماعة عندها معنيين خي. واش معناتها؟ يا إما إكس لا يساوي واحد أو إكس ما يساويش ناقص واحد. واش معناتها؟ واش معناه؟ هذه يا جماعة تتعاود. إكس ينتمي لآر، إكس ينتمي إلى آر. حبس دقيقة باش نفهمو واش قاعدين نهضرو. درك انت هنا كي ترجمت لنا قيمة مطلقة نفهموها. هنايا قيمة مطلقة نفهموها يا زايد إكس يا ناقص إكس. تحبو ما نختصرش؟ خلينا نزيدو نختصرو سطر. قيمة مطلقة لإكس نفهموها يا زايد إكس يا أنا راح نعاود يا ناقص إكس. هكا بواحد ما يقدر يسأل. يا زايد إكس ما يساويش واحد يا ناقص إكس ما يساويش واحد. راح زيدنا الملاحظة. وعدل هنا واش معناتها إكس ما تساويش واحد. ضرب هنا الطرفين في الناقص، كضرب هذه في الناقص هذه تولي إكس وهذه واش تولي ناقص واحد. تلقى الإجابة تاع قبيل. سما بدا لقيت القيمة ممنوعة هنا لقيت زوج. سما مجموعة التعريف قالت لي كاين رقمين يفسدو. سما يعلموا المقام تحب تجربهم جربهم. سما الحاجة المليحة هنا في مجموعة التعريف كنت غلطت تبان بلي غلطت. هيا كنت عوض هنا الواحد. قيمة مطلقة لواحد واش يساوي؟ واحد ناقص واحد كم تساوي؟ صفر. هذا يفسد يتنحى. زيد عوض لنا ناقص واحد. قيمة مطلقة ناقص واحد واش تساوي؟ واحد. قيمة مطلقة جماعة ديما تجي موجبة. قيمة مطلقة صفر يدخل الصفر. صح. هنا تولي قيمة مطلقة ناقص واحد ناقص واحد كم يساوي صفر. تسمى هادو واش يمثلوا لنا قيمتين ممنوعتين لازم يتنحاو. قبل ما تعبر هنايا كاين خطأ يديروا التلاميذ على قعدنا لنا فيك انا هكا ارسم ومن بعد عبر باه ما تغلطش في التعبير. شوف هنا دوكا انت هنا إكس ينتمي لآر هي ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. دوكا مجموعة التعريف قالت لك ناقص واحد راك تنحيه شطبو والواحد الثاني نحيه. راني درت واش قالت هنا. ما كينسأل الأولاد واش نقول لهم هيا عبروا لنا بمجال. الإجابات تاع الأغلبيات فيهم كيقولوا لي ناقص ما لا نهاية ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. الإجابة هذه يا جماعة غلطة ما تصوتيش المجالات. دوكا انت كنحيت لي الملايير من الأرقام من لهنا. هنايا نتايا الغلط تاعك تنحي ناقص واحد تسمى القيمة ممنوعة حبس عندها وكمل منها. شوف هنا كيف جاوبت أنا ناقص أنا نحيت غير الواحد قلت ناقص ما هي واحد اتحاد كمل منه وبعد مفتوح تسمى متصوتيليش المجالات. تسمى هنا واش تكتب لي؟ كتب لي دي اف دي اف واش تساوي ارسع ما عدا ناقص واحد والواحد وعبر عليها بمجال. القيمة يا جماعة كيتحبس عندها كمل منها تسمى الرقم تلقاه مذكور مرتين. فهمت ولا؟ ناقص ما لا نهاية ناقص واحد مجال مفتوح كمل منه المجال مفتوح ناقص واحد زيد كمل من الواحد هذا اتحاد مجال مفتوح واحد زائد ما لا نهاية واحد زائد ما لا نهاية. اللي ما فهمش شوف لهنا. شوف عبرنا على هذا ناقص ما لا نهاية ناقص واحد ومن بعد ناقص واحد ومن بعد واحد زائد ما لا نهاية. قاعد تشوف بعينك ما تقوليش ناقص ما هي ناقص واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. نعطيك مثال هنا الصفر كيجي ما بين ناقص واحد وواحد على نحيسو هو ما داير والو كيصعودو تلقاه ما يدير والو. حنا الرقم اللي يعدم المقام هو اللي نحيوه سي بون. هنايا المستوى يا جماعة اللي لازمك توصل له باش تكون مؤهل في مجموعة التعريف لازم مع تشوهبات تلقى القيمة ممنوعة. كيما هنا ما كانش كسر ما كان لا كسر لا جدر مجموعة التعريف ار. هنا باينة بلي القيمة الممنوعة واش هي الواحد. لازم تولي مع تشوف بعد تجاوب تقول دي اف تساوي ار ما عدا الواحد وتعبر بمجالاتك تدبر راسك فيه. هذا وقريناه في الثلاثي الأول. بالنسبة لهذه ما هي القيمة الممنوعة هنا؟ كاين الواحد وناقص واحد يعني من بعد عاود ريفيزيت التمرين كامل هكا بالنظر بلا ما تشوف الحل. لكن لقيت روحك قاعد تجاوب هكا بالنظر عارف بلي راك في المستوى فاهم الطريقة راه بيان. اوكي
هاتنا المثال الرابع، إليك الخط، في رأيك؟ في المثال الرابع، ما هي القيم الممنوعة دون حساب؟ نورمالمون المستوى هذاك وصلت له درك. 3 إكس ناقص واحد قسمة إكس مربع ناقص واحد، جرب برك. هنا مثلا تقول لي واحد قيمة ممنوعة، هيه صح، واحد مربع هي واحد ناقص واحد تساوي صفر، بصح كاينة قيمة خلاف، واش هي ناقص واحد، أو ناقص واحد ثاني كون تربعو كاع واحد، ناقص واحد كم يساوي صفر، تسمى مجموع التعريف تاع هادي وهادي كيبعضاهم كيف. إذا هنا واش نكتب؟ اف معرفة، من أجل كل عدد حقيقي إكس ينتمي إلى اف، و المقام لا يساوي صفر. المقام هنا إكس مربع ناقص واحد يختلف عن صفر، إكس مربع ناقص واحد يختلف عن صفر. نديرو تذكار يا جماعة، ما هي طرق حل المعادلة من الدرجة الثانية؟ نكتبوها هنا خير باش تبان. هاهي كيفاه ما فين تحلو معادلة درجة ثانية؟ كاتريام ماني، شوف هنا هام جدا، تذكر طرق حل معادلة درجة ثانية. درجة ثانية باسكو الأس هنا تاع الإكس والثانية هنا مش كيما هادي الأس تاع الإكس واحد، تسمى نقل برك يخرج الحل. هنا نو، شوف هنا لحل معادلة درجة ثانية لازم تحولها إلى جداء معدوم. راني نكتبها لك، لحل معادلة درجة ثانية، واش دير انت؟ حولها إلى جداء معدوم، لازم معدوم، تحتاج زوج سطر. جداء معدوم باه كيف؟ أولا يا إما باستعمال المتطابقات الشهيرة، أو باستخراج العامل المشترك. هذا مكان تسمى انت نظم روحك كيما هنا. المعادلة هذه يا جماعة عندي إكس، أنا نكتبها لك هنا، إكس ينتمي إلى إكس مربع ناقص واحد لا يساوي صفر. هذه انت واش تعني لك؟ هذه متطابقة شهيرة رقم 3. متطابقات الشهيرة راكم حافظينهم لا داعي للتذكار. هذه تكتب على شكل أ مربع ناقص بي مربع. معليش نكتبها لكم، إكس مربع ناقص واحد مربع لا تساوي صفر. يسمى ها الأ وهو البي. هذه هي التحليل تاعك. إكس تنتمي لآر تبقى تتعاود، نكتبها هكا إكس ناقص واحد أ ناقص بي أ زائد بي في إكس زائد واحد لا تساوي صفر. ها جداء معدوم يا جماعة، هنا جداء معدوم. بهذا الجداء ما يتعدمش، واش لازم؟ معناتها إكس ناقص واحد ما يساويش صفر، و إكس زائد واحد ما يساويش صفر، صح؟ واش معناتها؟ نقول ناقص واحد للطرف الثاني، مثلا جدا كنقولو ناقص واحد هنا، إكس ينتمي إلى ار، و إكس لا يساوي واحد، و إكس لا يساوي ناقص واحد. إكس لا يساوي ناقص واحد، ما معناه؟ مجموعة التعريف حدث لنا رقمين، ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. حذفت لنا رقمين، الرقم الأول هو ناقص واحد، رتبهم انت، هاد التعبير من بعد يجيك ساهل. ناقص واحد، والرقم الثاني هو الواحد. إذا مجموعة التعريف تساوي ار مع هذا ناقص واحد تساوي ناقص مين ناقص واحد اتحاد، ناقص واحد اتحاد، واحد زائد ما كيما هضرنا قبيل. إذا دي اف تساوي ار مع هذا ناقص واحد والواحد. نعبرو عليها بمجال ناقص ما لا نهاية، ناقص واحد مفتوح، يعني اتحاد بمعنى زيد له. ناقص واحد اتحاد، واحد زائد ما لا نهاية، بيان. هذا مكان سي بون. المثال الخامس اف دو اكس ماذا تساوي؟ 2 اكس ناقص واحد قسمة
إكس مربع ناقص إكس، هي إكس مربع ناقص إكس. هاهي هنا ها المقام تاعك، في الكسر ديما شوف المقام. هاي نعطيك صيغة أخرى، ماشي شرط تقول اف معرفة من أجل، دوكا نهضرو بلغة الرياضيات كيما تعلمتو، تقدر تقول هكا ها دي اف زوج نقاط إكس حيث، هذا سلاش بمعنى حيث إكس ينتمي إلى ار و إكس مربع ناقص إكس لا يساوي صفر، لا يساوي صفر. الكتابة هذه رياضية، هذه تعوض الجملة اف معرفة من أجل إكس ينتمي لآر، تحب تكتبها هكا، تحب تهضر بلغة الرياضيات كي تتعلم عاد تجاوبك إكس حيث إكس ينتمي لآر و المقام لا يساوي صفر وانتهى. ما تنساش معادلة درجة ثانية، ها حنا منظمنا رواحنا، هي العامل المشترك هي المتطابقة الشاهرة، كيما هنا اسكو تعريف المتطابقة الشاهرة صالحة ما تصلحش، هذه ماهيش متطابقة. العامل المشترك يصلح نعم، علاه؟ باسكو هنا ما هو العامل المشترك؟ هو اكس، ها هو الاكس سي بون. اذا هنا نستخرج اكس كعامل مشترك، هذه هاي تستعاود بقى عاودها برك، هنا نستخرج اكس كعامل مشترك، واش راح يبقى لي؟ يبقى لي اكس ناقص واحد، اللي ما فهمش عاود نشرها نردها كيما كانت، اكس في اكس هاي اكس مربع، اكس في ناقص واحد هاي ناقص اكس، هاك صحيح. او قلنا جماعة جداء معدومة، وقلت لكم لازم هذه معدوم لازم. الجماعة كون نقولوا جداء هكا، جداء يساوي مثلا يساوي 9، ومش معناتها الأول يساوي 9 والثاني يساوي 9، هاي 9 في 9 تساوي 81، تسمى ما ديرولناش الكيوان التالي. كي قلت كان هنا الجداء معدوم ولازم معدوم، لازم معدوم. هذه تتعاود، ها واش نقول؟ إكس لا يساوي صفر و إكس ناقص واحد لا يساوي صفر. ها هذه نعاودوها، معناتها إكس ما تساويش صفر و إكس ما تساويش الواحد. قدام عندنا قيمة ممنوعة هنا اثنين، كاين الصفر وكاين الواحد. أما نجربوها نطرش اسكو يفسدو صح ولا لا. هنا كيتعوض صفر مربع، ها صفر ناقص صفر، صفر يفسد يتنحى، ونزيد تجرب الواحد، واحد مربع واحد ناقص واحد كما يساوي صفر. هادو القيمتين ممنوعتين، في زوج يفسدو يتنحاو. إذا ها واش نكتبو؟ ركز قبل ما تعبر، ماشي محتمل دير السهم هذا، هادي باه تتعلم باه تفهم برك واش قاعد دير قبل ما تغلطش. ها يعني من السهم إكس ينتمي لآر السهم كاملة، نحي منها صفر ونحي منها الواحد ومن بعد 4. إذا دي اف ماذا تساوي؟ تساوي ار ما عدا صفر والواحد، وعبر عليها بمجال وصاي. إذا ناقص ما لا نهاية، ها صفر مفتوح، اتحاد صفر ها واحد، اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، سبعة. هاي سبعة. نروح المثال السادس، إليك الخط، في رايك؟ معادلة الدرجة الثانية، اسكو هذه تخدم بالعامل المشترك ولا متطابقة شهيرة؟ في رايك؟ هنا العامل المشترك باين بلي خاطئة وفسر علينا الواحد، كون جا الواحد ما كانش، تولي هذه المعادلة تشبه هذه، صار عندك واحد تسمى هذه سير متطابقة، سير راهي متطابقة. هاي فكر، 6 اف اكس تساوي 6 اكس لا 7 اكس، 7 اكس قسمة اكس مربع ناقص 2 اكس زائد واحد. هاي دي اف يا جماعة، دي اف واش هي؟ اكس حيث اكس ينتمي الى ا و المقام اكس مربع ناقص 2 اكس زائد واحد لا يساوي صفر. هذه يا جماعة متطابقة شهيرة رقم 2، هذه تتعاود و هذه باش تفهمها خير متطابقة شهيرة نقولو الأول مربع زائد الثاني مربع ناقص 2 في الأول في الثاني، هاي بالديتاي لا تساوي صفر. هاي الأول تاعك انت واش؟ الأول تاعنا هو إكس والثاني تاعنا هو الواحد، الواحد هنا هو بعد واحد مربع كيف ومن بعد تكتب الأول والثاني. اسكو الكتابة هادي، اسكو الكتابة هادي هي هادي، إكس مربع ها واحد مربع ها ناقص 2 في الأول في الثاني ناقص 2 إكس سي بون. إذا ها واش نكتبو هنا؟ هادي تعاود واش نقولو هنا؟ إكس ها
ناقص واحد الكل مربع يختلف عن صفر. يختلف عن صفر. هذه يا جماعة كي نقولوا القوس مربع يساوي صفر لا ميساويش صفر، وتولي تكتبها إكس ناقص واحد إكس زائد واحد. هذه متطابقة شهيرة رقم 2، تكتب القوس في نفسها، القوس في نفسها. هذه تعاود واش نقولوا هنا؟ إكس ناقص واحد في نفسها بعد، في إكس ناقص واحد ما تساويش صفر. من القوس في القوس تساوي قوس مربع، تولي تكتب لي هذه زايد، تولي إكس مربع ناقص واحد مربع، تولي متطابقة شهيرة رقم 3. الدايرة هنا كون تعوض ناقص واحد تلقاه ميفسدش ناقص واحد. الواحد صح لازم يتنحى. هايا مادام القوسان هنا متشابهان اذكر القوس مرة واحدة تكفيك. معناتها إكس ناقص واحد ما يساويش صفر. ها هي إكس، حيث إكس ينتمي إلى أربعة. مادام القوسان متشابهان نذكرها خطرة واحدة، إكس ناقص واحد ما تساويش صفر. واش معناتها؟ إكس ما تساويش الواحد. معناتها هنا السهم كامل، هاي ناقص ما لا نهاية زايد ما لا نهاية، احذف منها الواحد. إذا دي اف تساوي ار ما عدا الواحد، وعبر عليها بمجال. ها واش تساوي لنا؟ تساوي لنا ناقص ما لا نهاية ماذا؟ واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. هذا ما كان سي بون. اوكي التحقق ديما تحقق. نروح نجرب غلط على روحك. انا كتبان بلي غلطت. كون جربت الواحد، واحد ناقص 2 في واحد ناقص 2 زائد واحد. الواحد زائد واحد كم يساوي 2، نقص له 2 كم يساوي صفر. صفر تسمى عدم المقام، هذه تسمى الوحدة راه تمثل القيمة الممنوعة. مثلا انت غلطت ما درتهاش بالدمة، كتبت اكس ناقص واحد في اكس زائد واحد، خرجوت قيمتين ممنوعتين. يجرب دوك كي تغلط تصفيق، مقلتلكش انا ما تغلطش، غلط صلح. ناقص واحد مربع واحد، وناقص 2 في ناقص واحد تولي زائد 2. واحد و 2 3 وزيد لها واحد 4 تسمى ناقص واحد ما يفسدش. ثق باللي هاي راك غلط. عاود فيريفي الحل تاعك راك تلقى الغلطة. ثق باللي هنا قوس مربع تساوي القوس في نفسها، ما تبدليش الإشارة. هذا المكان. هاي ختاما هايا المثال الأخير، المثال السابع. اف دو اكس تساوي ماذا؟ تساوي 3 قسمة اكس ناقص واحد مربع ناقص 4. هذه يا جماعة متطابقة شهيرة رقم 3. هاي واش نقولو هنا؟ دي اف هي اكس حيث اكس ينتمي إلى ار و اكس ناقص واحد مربع ناقص 4 لا تساوي صفر. هذه نعاودوها. واش عندي هنا؟ اكس ناقص واحد مربع ناقص 4، هذيك كنكتبوها تنين مربع لا تساوي صفر. هذه يا جماعة متطابقة شهيرة رقم 3. هذه هي أ وهذه هي ب. تسمى هذه كيفاش تكتب؟ هذه تكتب على الشكل أ ناقص ب في أ زائد ب لا يساوي صفر. ومن بعد عوض لي أ ب تاعي وخلصت. إذا هنا عارضة في عارضة لا تساوي صفر. هاي الأ تاعك انت هي القوس. اكتب اكس ناقص واحد ناقص البي تاعي هو 2. زيد كيف اكس ناقص واحد زايد 2. إذا بعد الحساب اكس ناقص واحد ناقص 2 كم تساوي؟ ناقص 3. اكس ناقص 3 في اكس عندك ناقص واحد زايد 2. ناقص واحد زايد 2 كم تساوي؟ زايد واحد. تختلف عن صفر. واش معناتها؟ هذه اكس حيث اكس تنتمي للآن بقاو ديما نعاودوها. يا اما اكس ناقص 3 ما يساويش صفر، ولا اكس زايد واحد ما يساويش صفر. معناتها اكس ما تساويش 3 و اكس ما تساويش ناقص واحد. قد عندكم القيمة الممنوعة هنا عندي زوج، كاين ناقص واحد وكاين 3. واحد قبل ما تمد إجابة نهائية واحد تحققوا ترى واش كان صح كلام منها ولا ها. هايا كون تعوض 3 اسكو صح تفسد ولا ها.
3 ناقص 1 كم تساوي 2. 2 مربع كم 4. 4 ناقص 4 صفر. هادي هاك عندك الحق كي راح تنحيها. زيد شو جرب هادي. ناقص 1 ناقص 1 كم ناقص 2. ناقص 2 مربع كم 4. 4 ناقص 4 تساوي صفر. هنا ثاني عندك الحق كي راح تنحي ناقص 1. هاي راح نحيه. ركز. ها هو إكس ينتمي معناتها السهم كاملة. احذف من السهم ناقص 1 واحذف 3. إذا دي اف ماذا تساوي؟ تساوي ار ما عدا ناقص 1 و3 وعبر عليها بمجال. عبر عليها بمجال. المجال ما هو؟ ناقص ما لا نهاية هذا ناقص 1 اتحاد ناقص 1 3 اتحاد 3 زائد ما لا نهاية. سي بون. هذه هي أغلب النماذج. كاين نموذج يتطلب شوية تفكير. ها يختبر معلوماتك. هذا نموذج صعب. هذا صعيب. هاي كون مديركم هذه مثال 8. اف دو اكس تساوي 3 قسمة اكس مربع اكس مربع ناقص 4 اكس زائد 3. ونقول لك لقى لي مجموعة التعريف. على بالك المشكلة هنا وش هي؟ المشكلة اللي هنا هنايا هذه لا يمكن استخدام العام المشترك، والعبارة هذه هكا كتابة هكا ماهيش متطابقة شاهرة. ليست متطابقة شاهرة. هاي اللي جاوبنا على هذه يا جماعة نعطيوه هدية. عنده هدية مليحة. وحنا قلنا لي حل المعادلة من الدرجة الثانية. باش تحل المعادلة من الدرجة الثانية يا عام مشترك يا متطابقة شاهرة. مشفناش حاجة أخرى لازم تفكر فيها له. هاي هادي باه نعاونك. هنا العام المشترك هو مفروغ منه منحكيوش فيه. اسكو هادي متطابقة شاهرة؟ جاوب لا. جاوب لا. تسمى شكون الرقم اللي خلانا نقولو لا؟ 3. 3 هذا خلانا نقولو لا. ملي حاكون جات في بلاصة 3 4 هكا تقريب جاوبت كان يعاونك. تلقاها برك. هاي لو طون اللي نكتب هنا واش نكتبو؟ اف معرفة من أجل إكس ينتمي إلى ار و إكس مربع ناقص 4 إكس زائد 3 لا تساوي 0. هنا المشكلة. المشكلة في 3. هنايا المشكلة اسمها هنايا العبارة هذه. العبارة لا تمثل لا يمكن حل المعادلة باستعمال العام المشترك ولا باستعمال متطابقات الشاهرة. نهضر على الكتابة هذه بصح هذه تقدر تبدلها. المشكلة في العدد 3. ملي حكون جات في بلاصة 3 كون جات 4. هنا المخرج واش دير نتا؟ ملي حكون جات في بلاصة 3 4 هي عوض 3 عوض 3 ب4 ناقص 1. كانت جاتي في بلاصة 3 تكون 4 هي بدلها اكتبها 4 ناقص 1. إذا هنا واش نكتب أنا؟ إكس ينتمي إلى ار و إكس مربع ناقص 4 إكس. هاي 3 هذيك بدلها نتا اكتبها 4 ناقص 1. هاي زائد 4 ناقص 1 لا تساوي 0. واش رايك دوك في هادو؟ هادي تمثل متطابقة. هادي ممكن نحيها عوضها بحاجة تساويها. إذا إكس تنتمي لآر تتعاود ونكتب هنا إكس ناقص 2 مربع ناقص 1 لا تساوي 0. هذا المثال خدمنا كيفو داكور. هذا يشبه له. ولات المعادلة تشبه لهذه الطريقة. هاي تسمى اللي يفيق برك بلي 3 هذه نقدرو نكتبوها 4 ناقص 1 صاي لقى الحل. هايا كملنا
إكس ينتمي لآ، و إكس ناقص 2 مربع ناقص 1 مربع لا تساوي صفر. غنضرب نفس اللغة بي. هذه هي الأ، هي أ، وهذه هي بي، هي بي. إذا الناتجة كتكتب عارضة ضرب عارضة لا تساوي صفر. نكتب هنا إكس ناقص 2 أ ناقص بي أ زائد بي ناقص 1 إكس ناقص 2 زائد 1. إذا هذه تساوي إكس ناقص 3 في إكس ناقص 1 لا يساوي صفر. ما معناه؟ معناتها إكس ناقص 3 ما يساويش صفر، و إكس ناقص 1 ما يساويش صفر. ما معناه؟ معناتها إكس لا يساوي 3 و إكس ما يساويش الواحد. ونروح نتحققو. قلنا كونترول خي ثق بلي كغلط. هي روح عوض وشوف. هاي عوض لنا. جرب تشوف واحد. كون سطانا واحد مربع واحد زيدو 3 4 ناقص 4 في 1 ناقص 4 ناقص 4 كم؟ صفر. تسمى الواحد يفسد نحيه. زيد شو جرب 3 مربع 9 زيد لها 3 12 ناقص 4 في 3 ناقص 12 ناقص 12 صفر. تسمى كي عندك الحق كي راح تنحي الواحد و 3 تنحيهم. إذا هنا دي اف تساوي ماذا؟ ار مع ذا، ار مع ذا الواحد و3. هاو السهم كيما السيستم ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. نحي علينا الواحد ونحي 3، حذف 3. هايا واش معناتها؟ دي ار تساوي ار مع ذا الواحد و3 بمعنى ناقص ما لا نهاية. ها واحد اتحاد كمل بالواحد، 1 3 اتحاد 3 زائد ما لا نهاية. سي بون. دونك ثبتوا المعلومات. نلتقي الحصة القادمة مع مجموعة تعريف الدوال الجذرية جميع النماذج. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.